في حاجه مش طبيعيه النهارده. والله جميل يا دكتور. والله بتاخد بالك يا دكتور. والله تعالى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى والذي أخرج عليك زيدك من فضلك. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. جميل يا دكتور. ربنا يحفظك بحفظه يا رب. نعم يا سيدنا. نعم الله يشهد يا شيخ. والذي أخرج المرعى فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى.
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى